بونجور à tous أهلا وسهلا فيكم بدرس جديد من أهم الجمل الفرنسية على قناة سيلينكو. بدرسنا اليوم راح نكفي بموضوع العمل ومقابلة العمل. حيكون معنا اليوم الجزء الثاني. إذا ما كنتوا حضرين من الجزء الأول راح أحط لكم رابطه بصندوق الوصف إذا كنتوا عم تتابعوني عن طريق اليوتيوب أو بأول كومنت إذا كنتوا عم تتابعونا عن طريق الفيسبوك. كل الجمل اللي راح ناخذهم اليوم موجودين بجدول خاص فينا على موقع سيلينكو. راح احط لكم رابط الجدول بصندوق الوصف اذا كنتوا عم تحضروا عن طريق اليوتيوب او اول كومنت اذا كنتوا عم تحضروا عن طريق الفيسبوك عشان تضيفوا جدول لجداولكم وتدرسوه لانه هذا بيسهل عليكم عمليه الدراسه وحفظ الجمل. فمثل ما نعرف مقابله العمل كتير مهمه خصوصا اذا كانت بلغه ما هي لغتنا الام. فاحيانا ممكن نتلبك شو بدنا نسال شو بدنا نقول. بهذا الدرس رح ناخذ الاسئله اللي ممكن نطرحها على الريكروتور اللي هو الشخص اللي بيقوم بالتوظيف. فرح نبلش بالدرس مع بعض. بداية رح ناخذ بعض الكلمات والمفردات اللي ممكن تفيدنا بمجال مقابلة العمل. l'entreprise اللي هي الشركة ممكن كتير نسمعها وهي informelle اللي هي الكلمة غير رسمية. la boîte اللي هي مكان العمل أو الشركة. يعني أنا بدي أقول إنه رايح على la boîte اللي هو المكان اللي أنا بشتغل فيه فممكن أقول عنه la boîte بس هي informelle. le boulot اللي هو كمان فينا نقول للعمل boulot واللي هي informel. le travail العمل. le business اللي هي كمان العمل. les affaires الأعمال. فهدول الكلمات كتير مهمين ممكن نسمعهم في من الفورمال وفي من الانفورمال. فننتبه ايمت نستخدم الكلمات الفورمال وايمت نستخدم الانفورمال. مع رب العمل مثلا ما في لو بولو لا بوات فلازم انه نركز انه لانتربريز لو ترافاي. les employeurs اللي هن ارباب العمل او اصحاب العمل. les employés اللي هن الموظفون. كتير مهم انه احيانا الاشخاص بيخربطوا les employeurs اللي هن ارباب العمل les employés اللي هن الموظفون. entretien d'embauche les questions à poser au recruteur. entretien d'embauche les questions à poser au recruteur. مقابلة العمل أسئلة للطرحة على الشخص المسؤول عن التوظيف اللي هو الريكروتور. فنحن ممكن نسأله à quoi va ressembler une journée de travail typique. à quoi va ressembler une journée de travail typique. كيف سيبدو يوم العمل المعتاد يعني بشكل طبيعي بشكل عادي الستاندرد كيف بده يكون شكله لهذا اليوم. comment se déroule l'onboarding كيف تتم عملية إعداد الموظفين أو التأهيل. quel sera mon degré d'autonomie كم ستكون درجة استقلاليتي. يعني قديش أنا عندي مساحة حرية بالعمل أو قديش أنا مستقل بالقرارات اللي ممكن أخذها أو بالأشياء اللي ممكن أنا أطلبها. y a-t-il des heures supplémentaires هل هناك ساعات عمل إضافية heures supplémentaires اللي هي بتجي ساعات العمل الإضافية. comment les heures supplémentaires sont-elles calculées. كيف يتم حساب ساعات العمل الإضافي. فممكن أحيانا ينحسب على حسب نوعين العمل الإضافي. ممكن يكون ينحسب كمصاية وكل ساعة بيكون تقريبا ساعة ونص عن السعر العمل الطبيعي. أو ممكن ينجمعوا ساعات العمل الإضافي وينعطوا بدالهم يوم عطلة. يعني كل 7 ساعات عمل إضافي ياخد الشخص يوم عطلة بداله. فأحيانا مشان هيك أحيانا الأشخاص بيسألوا comment les heures supplémentaires sont-elles calculées. combien d'heures dois-je travailler par semaine. كم عدد الساعات التي يجب أن أعملها في الأسبوع. ممكن 35 heures 35 ساعة اللي هو عدد الساعات الطبيعي بفرنسا. ممكن أقل وممكن أكتر. y a-t-il une période de stage avant commencer de travail. هل هناك فترة تدريب قبل البدء بالعمل. une période de stage اللي هي فترة تدريب. ممكن إنه الشخص يعمل تدريب ممكن لمدة شهر أو ممكن لمدة أسبوع حسب كل شغل هو شو بيتطلب. وممكن أحيانا تكون هي الفترة الستاج مدفوعة بس ما أنا مدفوعة بشكل 100% أخفض من الراتب العادي بتكون. le stage est-il payé ou non. هل التدريب مدفوع أو لا. ممكن يكون مدفوع مثل ما قلنا ممكن يكون غير مدفوع. quand peux-je commencer à travailler.
Quand puis-je commencer à travailler? متى يمكنني بدء العمل أو البدء بالعمل؟ Y a-t-il des quarts de nuit? Y a-t-il des quarts de nuit؟ هل يوجد مناوبات ليلية أو دوام ليلي؟ ممكن بعض الوظائف مثل مثلا الممرضين، الأطباء أو رجال الأطفاء ممكن يكون في عندهم مناوبات ليلية، فبهي الحال إذا كان في دوام ليلي أو لا أو مناوبة ليلية أو لا. Y a-t-il des quarts de nuit? Est-il possible de m'envoyer travailler à l'étranger? Est-il possible de m'envoyer travailler à l'étranger؟ هل هناك احتمالية لإرسالي للعمل في الخارج؟ ممكن يكون الشركة انترناسيونال، فممكن يكون في عندها شغل ببلد وشغل ببلد تاني، فممكن في احتمالية انه انا اشتغل بدولة تانية. اما لحتى نسأل عن الراتب او الاجر votre rémunération اللي هو راتبك او اجرك، فممكن تسأل recruteur offrez-vous des bonus هل تقدمون مكافآت؟ Proposez-vous d'autres types de primes هل تقدمون أنواع أخرى من المكافآت؟ Vais-je avoir des tickets restaurants هل سأحصل على تذاكر وجبات؟ بفرنسا في شغلة كتير هي مثل شيك أليمنتير، فينا نقول اللي هو التيكت ريستورانت. التيكت ريستورانت هو مثل اللي بيجي مثل دفتر شيكات، بس هو موجود فيه مثلا سعر الوجبة بالنهار مقدرة من صاحب العمل، ممكن تكون 7 يورو أو 10 يورو. التيكي ريستورانت فينا نروح على المطعم بدل ما ندفع مصاري من حسابنا بنعطيه التيكي ريستورانت، والتيكي ريستورانت فينا نشتري فيه وجبات. طبعا إذا كانت سعر الوجبة أغلى فنحن بندفع زيادة، أو ممكن نجمع 2 تيكي ريستورانت أو 3 تيكي ريستورانت لنشتري وجبة أكبر حسب. أحيانا بيكون المجازان الكبار مثل كارفور، كازينو بيقبلوا التيكت ريستورانت، بيكونوا كاتبين عليهم، وفي مطاعم بتكون بتقبل التيكت ريستورانت. فكمان هي النقطة كتير مهمة. فالبوست دي ديجوني بيكون من ساعات العمل بقلب ساعات العمل، فهيك أحيانا الشركات وأصحاب العمل بيقدموا التيكت ريستورانت للموظفين مشان يطلعوا ياكلوا ويرجعوا. هذا هو التيكت ريستورانت. Quels sont les recrutements prévus dans les 6 mois à venir? Quels sont les recrutements prévus dans les 6 mois à venir? ما هي عمليات التوظيف المخطط لها للأشهر الستة القادمة؟ هو السؤال شوي مختص بالعمل وشخصية العمل، وممكن مو أحيانا نقدر بس لناخد فكرة عنه إنه مثلا إذا بدنا نصيغه أو كيف بدنا نقوله. Quels sont les recrutements prévus dans les 6 mois à venir? Quelles sont les opérations d'embauche prévues pour les 6 mois prochains? Quelles sont les opérations d'embauche prévues pour les 6 mois prochains? ما هي عمليات التوظيف كمان المخطط لها للأشهر الستة القادمة؟ فينا نسأله بهي الصياغة وفينا بهي الصياغة. Y a-t-il une possibilité à évaluer dans ce poste? Y a-t-il une possibilité à évaluer dans ce poste؟ هل هناك إمكانية للتطور في هي الوظيفة أو dans ce poste هون بهذا المسمى الوظيفي؟ فينا نقول هيك بكون خلص درسنا اليوم. بتشكركم على المتابعة. إذا كان عندكم أي سؤال استفسار أو اقتراح بتمنى تحطوا لي بالتعليقات وأنا رح جاوبكم عليه. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا تعملوا لايك، سبسكرايب للقناة، تفعلوا زر الجرس وتعملوا شير للفيديو مع رفقاتكم اللي بيدرسوا فرنسي ومهتمين بالمعرفة كل ما يتعلق بمجال العمل بفرنسا. الجمل اللي اخذناهم اليوم كلهم موجودين بجدول خاص فيهم على موقع سيلينغو، رح احط لكم رابطه بصندوق الوصف اذا كنتوا عم تتابعوني على اليوتيوب، او باول كومنت اذا كنتوا عم تتابعوني عن طريق الفيسبوك. بتشكركم على المتابعه وبتمنى لكم دراسه موفقه. الى اللقاء.